حاب نتزوج بشي دريه، لا باغي نتزوج انا باسرائيليه. ها يعطيك عمي في عينيك. علاش راه ما اصلا انا داير نضادر وجدتي عميتيني اختي. ترى وريني عينيك. مانيش اختك انا. وريني صافي، عينيك. انت باغي تدخلي في شي علاقة سناب شاتيه. شوفي انا حاب نتزوج يستريمي باسرائيليه. حاب يضحك العبد. حاب نتزوج باسرائيليه ونولد منها وليد ونهربوا للمغرب ونطلقها وهي تبقى تما، وانا نجيب سلالتي هنايا، فهمتي؟ نجيب بنتي ولا ولدي نكبرهم سلالتك. ونعيش بخير صافي. تو هذا وجه انت تحكي على السلال. نعم بنتي. لا ما تحشمش على الغد. مانيش بنتك، يعطيك عمي في عينيك. راه عندي اختي 47 سنة. عندك اختك 47 سنة. ما تحشمش انت راجل. انا 47 سنة، انا رقد عصام الشوالي اختي، انا 47 ساعة. عصام شوالي توصل له وانت تحكي والله عليه. العظيم. شوف يلا نقلدوا لك تمشي كورة، هذه التونسية قحبة. أنا نعرف التونسية لما تكون قحبة تحكي برشا برشا كلام من تونسية مش مربية. نعز الشعب التونسي ونموت على حزب النهضة ونكره القحاب وتعسوس. لا سيري شي عصام الشوالي.